Salam alaikum la famille. Bon bah projet honnête واقف pour l'instant. دونك شنو قلت على حساب لي توتو ميكا اللي غادي نديرو غادي نكمل لكم واحد الماكينه عندي و لي بياس عندي ديال ليروان. بون با غادي نعطيكم دي بتيت دي اكسبليكاسيون. دونك شروحات على حساب الماكينه كيفاش كتخدم، ما عندنا لي بياس اللي داخلها هما راه باينين، وغادي نبداو الفيديو الاول وغادي نقول لكم واحد جوج تاع المشاكل اللي يقدروا يكونوا في شاك بياس غادي نشرحها لكم في شاك فيديو وشنو هو الحل ديالهم تو سامبلومون. فوالا لو طون باش نطلع هذا الموتور هذا تما وديك الساعه نشوفوا هادشي الا قدرت نطلعو باسكو هاد القرينه كحله راه ثقيله واحد شويه. بون الوغ بروميير ابيزود اون فا اتاكيو بلومبرياج. لومبرياج اللي هو الفونكسيونمون تاعو ساهل بحال خديتو الديسك ديال الفران. En fait l'embrayage ها شنو فيه دونك ان ريسور دو كومبريسيون واحد لا كورون لا كلوش والداخل كتلقاو فيها دي ديسك دومبرياج اللي هما هادو. دونك هنايا ناقصين ابارامون حتى نحلو لي عاد غادي يبان لينا البلان ديالهم كيفاش داير. لو برينسيپ دو فونكسيونمون ديالهم ساهل وهو انه دونك في الوقيته فاش كدوزو بروميير وكتزيدو كيكونوا هاد لي ديسك هادو اون فيت هاد لي ديسك كيكونوا مزيرين على دوطخ ديسك لداخل. انا غادي نوريهم لكم في الوقيته فاش غادي نحلو. دونك دوكو كيكون الموتور شاد فلا لا بارتي اونترينونط دونك الفيبروكان كيكون شاد مع لا بوطه فيتاس اللي كدور رويضه. في الوقيته فاش كتبركو نتوما على لومبرياج دونك في الوقيته فاش كتبركو على لومبرياج كاينه هاد لا بياس هادي نتوما غادي تشوفوها كتحرك. فوالا فاش كتشدو لومبرياج هاد لا بياس كتجي كتجبد هاد البلاطو كله كتجبدو لعندها لقدام. في الوقيته فاش كتجبدو هاد لي ديسك هادو ما كيبقاوش مزيرين على دوك لي ديسك الاخرين ليس اللي كاينين لداخل. دوكو الموتور كيتلاشى دونك لا بوطي فيتاس كتطلق ما باقيش كتجر داك هاد البينيو هذا باش الرويضه ما كدورش. دونك الرويضه كتولي غوليبر مطلوقه رويضه لومبرياج مشدود الموتور ما كيزيدش واخا تكسيري ما غاديش يزيد لان هاد لي ديسك هادو ما باقينش شادين مع دوك الاخرين. دونك فوالا دونك حنايا غادي نحلو هادشي باش نوريكم داكشي اللي كاين لداخل ومن بعد ناناليزيو هاد العجب هذا ونوريكم جوج تاع المشاكل فيه اللي كيكونوا فيه ونقول لكم شنو هو الحل ديالهم. فوالا كاينين دي موتور اللي كتلقاو عندهم دي روسور هنايا. هادي عندها هاد لا بياس هادي اللي كيف اوفيس دو روسور هانتوما غادي تشوفوا الا حطيتها هكا غتشوفوا بلي انها ماشي بلات. دونك هادي هي اللي كتلعب الدور ديال لي روسور. كنحيدو هاد لا بياس هادي وهنايا كيبداو يبانو لنا لي ديسك. دونك نورمالمون عندكم ان ديسك غارني واحد لو ديسك ليس. دونك لو ديسك غارني ها هو لو ديسك ليس ها هو. دونك هذا ما فيه لا غارنيتور لا والو. دونك بالنسبه للناس اللي لومبرياج واخا بعض المرات كتكسيري الموتور كيغوت وهو واقف في بلاصتو ما كيزيدش دونك كتعرفوا بلي انهم هاد لي غارنيتور هادو كما كتشوفوا هنايا راهم صافي تكالو. دونك ديك الساعه كيخصك تبدل لي ديسك ديالك. بون هنايا وي الوغ كاينين حوايج اخرين باش تعرفوهم. لي ديسك نورمالمون كلهم كيتشابهوا قليل فين كتلقى واحد ديسك كبير على الاخر مي لي ديسك كلهم كيتشابهوا. في هاد الحاله هادي اللي كتشوفوا هنايا ما عرفتش يبان لكم نورمالمون خاصو يبان لكم هكا. دونك هنايا مركبين ليها هاد الديسك هذا ماشي ديالها ودوكو شنو داروا هرسوه هاد السنينات هادو باش يدخل هنا tout en sachant que ما عنده حتى دور لان ما مبلوكيش. نورمالمون كاينين هادو هما اللي كيبلوكيو هاد لي كيت ديالو دونك هذا ما مبلوكيش. دونك حداو راسكم مع سكالسا ولا مع لي ميكانيسيان اللي كديو عندهم
الموطور ديالكم. بعض المرات كيديروا هاد الخدمه هادي، وبعض المرات الاخرين كتمشيو كتشريو دي ديسك جداد كيركبوا لكم ديسك بيان غارني جديد وديسك قديم. ما كتلقاوش نتوما، ما كتعرفوش، ما كتحسوش بلا ديفيرونس من غير الا كنتو عارفين لا موطو تاعكم اكزاكتومون. دونك في الوقيته فاش غادي تركبوا الديسك، واحد الحاجه ضروريه واساسيه، وهي انه طلبوا لي الديسك ديالكم القدام باش تشوفوا واش ركبنيت فريمون لي ديسك، وغادي تعرفوا الحساب تاع لي ديسك اللي عندكم في سميتو في لا موطو ديالكم. دونك انا هنايا جو فو دو لوردر ولا سميتو، لان بان لي هادشي، هاد البلان هذا بان لي ما مخرجش هادشي اللي داروا هاد الناس هادو هنايا. مي غادي نزيدو لقدام وغادي نشوفو، باسكو بان لي واحد اخر هنا ما كيتشابهش مع الاخرين. الوغ بون ديجا ديسك ليس حتى هو هانتوما كتشوفو ماشي لو ميم ديامتر. ديسك غارني، ها جوج تاع لي ديسك ليس، جوج ديسك غارني، واحد ديسك عاوتاني ما كيشبهش الاخرين. انت باش تشوف لا ديفيرونس، هذا ديفيرون وهذا صغير، يعني كيدخل كيلعب. بون بور لو ريست جو بونس كو سي لا ميم شوز. الوغ فوالا، دونك هنايا ديسك ليس. دونك هادو كيف ما قلت لكم، هادو كيجيو كيزيرو على هذا، هذا كيزيرو على هذا باش ما بقاش كيخليوه يتحرك. فوالا كوم سا. هاد لابارتي هادي كتكون نتايا اللي محكم فيها لو ديسك غارني، وهاد لابارتي هادي هي اللي كتكون لاصقه في الموتور في لا كورون لداخل. دونك هادي كدور مع لا بوطه فيتاس، وهادي كدور مع الموتور. دونك فوالا ابخي شنو عندنا هنايا. دونك هانتوما كتشوفوا هاد البولون الدخلاني خرجوا عليه، مي فريمون خرجوا عليه. دونك حديو، مي فريمون حديو بزاف مع لي ميكانيسيان، باسكو بعض المرات الله يهديهم كيديروا شي حوايج اللي ما كيعرفوش ليهم وكيعودوا غير يخربقوا. هانتوما كتشوفوا لو ريزولتا هنايا، شوفوا الديسك ما كيشبه لخوه، اي بورتون لا موتو افي ديماري وكتحرك. هنايا هرسو ليه هاد لابارتي هادي، دونك الفيس ما بقاش راكب. هاد الجهه هادي تهرس ليهم الفيس لداخل، دونك ما ركبوش. هانيه ماشي مشكل، الموتور دايره مارش، هذاك هو البرينسيبال. والكليان كيجي كيديماري الموتور دار ليها مارش صافي، هو هذاك راه زعما راه تقاد. الوغ كو شوفوا شحال تاع المشاكل داروا ليه. بون لا فامي، ان تروك ا بريسيزي اللي غادي نتفقوا عليه من الاول، وهو انه لا فوت ما كتكونش 100% من الميكانيسيان ولا السيكليست اللي غادي يقاد الموتور ديالك. بعض المرات كتلقى لا فوت جايه من الكليان اللي فيه ديك القضيه تاع دمق، ما كيبغيش يحط الفلوس، ما كيبغيش يخلص، وكيجي كيقول السيكليست مثلا كيقول ليه عرفتي شنو، الموتور غادي نبيعو، غير دمقو، غير ديباني ليا باش نقضي غرض، فهمتي. دونك دوكو السيكليست كيعرف راسو بلي انه راه ما غاديش يتخلص، ولا الميكانيسيان فراسو بلي انه ما غاديش يتخلص. دوكو اش كيدير، كيلبق وكنطيحو في بحال هاد المشاكل اللي عندنا في هاد الموتور هذا. دونك فوالا، هاد القضيه اللي بغيت ناكد عليها. انا بيرسونيلمون ما كنقادش من غير الموتور ديالي، اولا الموتور تاع سيغتان زامي ديالي فريمون امي بروش اللي غادي نقد نقاد لهم موتورهم. مي انا ما كنديرش بحال هاد الخدمه هادي. هاد الخدمه اللي كدير في هاد الموتور هادو راه شي حاجه يا ربي سلام وصف. وما عرفتش الناس كيفاش ما كيلاحظوش واحد لا ديفيرونس بين كيما كان الموتور تاعهم وكيف ما ولا، فهمتي. دونك جوستومون هاد القضيه هادي حاولوا نتوما الا موتوركم عزيز عليكم، الا باغيين تروليو وباغي الموتور تاعك يدوم لك مع الطريق، واخا غادي تخسر عليه مثلا 1700 درهم ولا 1800 درهم في ديسك جداد، حاول تجمع واحد شويه وتحط الموتور حتى تلقى فلوس لهذا ركب شي حاجه جديده. وملي تمشي عند الميكانيسيان غادي تخلصوا الثمن اللي هو طالب منك باش يدير لك خدمه نقيه، باسكو السيكليست غادي يزرفك كيف ما بغيتي تكون،
واخا طير حتى طير غادي يدير لك قلب في الموتور، غادي يدير لك في قلب في الموتور الا ما خلصتيش. دونك فوالا هادي سي جوست اون بارونتيز باش نكونوا فاهمين عليها، لان المشاكل ما كيجيوش من السيكليس 100%، وبعض المرات كيكونوا شي سكاسه الله يهديهم اللي ما عارفين والو في المناطق، وكيجي كيدير يديك كيحشي راسو تما وكيبدا يخربق، كيدير الموتور مارش صافي راه واو الموتور تاعك راه مقاد راه قاديتو ليك، الوغ كو هو ما قاد حتى حاجه. مي كاينين حتى الكليان اللي هما الله يهديهم كيديروها قد راسهم، وفي الاخر كيقول لك لا راه السيكليس اللي خرج عليا، السيكليس راك ما خلصتيش وكتقول ليه ديباني، دونك غادي يديبانيك. مي ما ديرش في راسك بلي انه راه قاد ليك موتور، فهمتي؟ دونك ما ديرش في راسك بلي انه راه قاد ليك موتور، قلتي لي ديباني راه ديباناك، عاود خسر داك الموتور راه داك الديباناج ما خدامش، ما خدامش، خدم واحد شويه مي في الاخر ما ديباناج مؤقت، ما غاديش يدوم لك كيف ما كيدوم لك ريباراسيون مقاده في حقها وطريقه. كاينين سكالسه واعرين تبارك الله اللي هما كيقادو وما كيقبلش لك ديباناج، كتقول لي ديباني ليا كيقول لك لا سير شوف شي واحد اخر الله يرحم لك الوالدين. مي الاغلبيه تقريبا كتلقاهم كيديروا هاد القضيه ديباناج اللي هي ما خداماش زعما ا لون تيرم، في مؤقتا غادي تخدم ليك سيمانه جوج شهر، مي ما غاديش تخدم ليك ديما. فوالا دونك فوالا سينون با لا فامي. دونك فوالا بريف الفيديو تاعنا غادي يتسالي هنايا باسكو لا بارتي امبرياج لي سامبل ماشي شي حاجه اللي هي معقده بزاف. نتمنى انه هذا الفورما هذا يكون عجبكم، الا عجبكم ضغطوا على زر لايك، قولوا لي في لا بروشين فيديو اش من بياس ولا اش من بياس نهضروا عليها، ومن هنا نتوما تهلاو لي في راسكم لا فامي. تشوس.